غاديش نتعزع منها، تنشد الملاير ديالي بيديا. واو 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 واو، وحق الراب تا يوصل، ما لا كاينش. غيوصل غيوصل، ما كاين ما. الملاير غنديرهم 100%. خويا. Respect. تحيه. انا كندير التجارة الالكترونية في الخليج، كنبيع في السعودية بالضبط. يلاه ساليت واحد الدورة سميتها المفيد، كتشرح التجارة الالكترونية من A حتى ل Z. وكنقسم بالله والله ما الدراري، تقول غير اشهار. والله ما طلبناه، والله ما دويت معاه في هادشي. وساليت هاد الدورة هادي، ودابا دزت للتطبيق، بديت واحد ال produit تيستيتو ولقيت بانه عندي produit رابح، يعني coste 3 دولار، يعني عندي produit رابح. اش غندير دابا؟ بغيتك دير الملاير، بغيتك دير الملاير الصاد، ولكن الملاير اليوم كما قال وارن بافيت اليوم اللي هو صيفط لك بليون. واحد الفيديو ديال سلايم لاي بغى يدير الملاير. هذاك دويت ندير الملاير الملاير. لا، واحد فيديو جديد. وين؟ وصيفط لك اصاحبي اليوم فيديو واعر، وشوف والله تشوف وانت تقول خلصتي اخي سيمو. الدراري والله الا ما مخلص ما حتى شي حاجه، كيهضر على المفيد وكيشكر والله المفيد. الصات ما أرى شفتو. لي، انت دابا كتقول لي، كنقسم بالله الدراري، غنقول لك أرى. الدراري، سلايم لاي كندوي معاه مرة مرة، وكندوي معاه بالنية ديال شوف الساط، الا خصتك شي حاجة في ال e-commerce بحال هكا سقسي فيا. ودريري هو نقيقي، ما تعمرو سقسا فيا، فهمتي؟ شي حوايج بساط كنسولني عليهم. زعما ماشي شي دري تيعياق ولا يمرضاك ولا شي حاجه، كتحس به mindset نقيقيه. والله الدراري ما عمر خلصناه شي درهم ولا خلصناه شي ريال ولا شي حاجه. على حقيقة كان هبط صيفط لي واحد الفيديو، قال لي شوف اخويا السيمو، هاد الدريري هذا خاص ديروا معاه شي حاجه. فيديو قول واعر. لي واش درتي؟ ولكن شوف، انا فاش شفتو شنو قلت؟ شوف، ملي كدير خدمة نقيه، خدمة كدوي على راسها. شوف، شوف، انا كنصيفط لي واحد الفيديو. جايبين Be Motivated اللي حنا كنخدموه وحنا كنديروه خدمة حاجة نقيه. كيدوي على راسو، الناس كيصوروا كيطاكيو. تقولش لي كيديروا دوا على ستوريات. Be Motivated. لا، دوا على المفيد. هاكا قلت لك ويلي. المفيد خسرنا فيه l'effort عام ديال الخدمه، خدمة نقية. ما تحتاجش تخلص باش يدير لك بنادم اشهار، راه ما تحتاجش. الدراري غنقول لك واحد اللعيبة الدراري، كان قال لي دير واحد خدمة امريكان نقية. وما كنتش تيقتو، قال لي الاشهار هو الضريبة اللي كتخلص على المنتج ديالك السيء. والله لا لا لا، تقول كل ما كان المنتج السيء واعر كتخلص هادي. عليه الضريبة واعر باش يوصل هادي. لعباد الله. الا كان عندك واعر. produit ناضي ما تحتاجش الاشهار. واعر. والله قال لي الاشهار هو الضريبة اللي كتخلص على المنتج ديالك السيء باش عباد الله تشري. اما الا كان عندك produit ناضي ما تحتاج. بحال المفيد دابا نسينا انا وانس، والناس كتدخل تقرا يوميا. حنا شوف وكذا. كندخلوا كنشوفوا والدعم غير على ال comments يومياً. كنشوفوا غير كذا. by the way، جايين محاور جداد خدامين عليهم. وفهمتي عاوتاني ملي كتمشغل بحال هكا راه bien sûr، وكل مرة كنجي كنلقى واحد 10,000 واحد زاد. ما ياك ما كنبارطاجيوه في ستوريات، ما كنهضروا عليه يوميا، ما حتى شي حاجه. كنجيو كنلقاو 10,000 واحد جات. علاش؟ واحد كيقول للاخر، هذا كيتسمى marketing bouche à l'oreille، من الفم للودن. بنادم كيجرب كيمشي عند الاخر، اش الصاد بغيتي تعلم e-commerce هاك. غير الدراري صحابنا. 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 صحابنا تيقول لك الله يرحم كيقول بها الله ينور، ها هي باغي زيتو عندنا نقولها. الثقل. دابا تيجي عندي بنادم تيقول لي بغيت نتعلم l'e-commerce، سير. سير قلت يا المفيد. راسي. علاش؟ لان اي واحد وصل في حياته عارفينه في ال e-commerce، في ال web en général، عارفينه عائلته وصل في الويب، كيجي كاع فين ما كان شي واحد chômage كدا خالته كتجي عنده راه surtout ملي كيشري الوليد طوموبيله ولا دار ولا شي هي حاجة هذيك. تيبان العائلة صغير. دخل معاك ولد اختك، دخل معاك ولد ويلي، خالك، انا دخل معاك يبانوا ولد عندي الفلوس، كلشي كيجيب ليا ولدو تيقول لي ولدي غنخلي لك الولد معاك في الدار. نقول لا يتجاب الرجل، غنخلي لك الولد هنا في الدار يتعلم معاك، حتى هو يخدم formation، معاك. شوف académie. وسلخو ضربو وجبد ليه ودنيه وخليه حتى هو يتعلم. نقول شوف الشريف، ما نسلخو ما نضربو ما نجبد ليه ودنيه، يدي ولدك. سير طلق لنا السلايم لاين. صبر. دير ملاير ولا مازال؟ هذا السؤال ديما كيتعاود، هاني غنجاوبكم. انا يلاه بديت في الطريق ديال الملاير، انا كنتمشى في الطريق ديال الملاير، والطريق ديال الملاير ما غاديش نتعزع منها، ما غنتفك منها، ما كيهضر بكل ثقة نفسية. ناري ناري ناري. شوف الساط غيوصل، غيوصل. ناري ناري. الساط غيوصل. اسمع. غنتعلق منها تنشد الملاير ديالي بيديا، يعني ما تخافوش واو مني. واو واو واو. والله انت واعر واعر واعر. والله الدراري واعر. اللي غادي تعيشوا حتى تشوفوا هاد الساط خاص ما يتزعزعش لهاد الايمان. عرفتي هاد الساط لا بقى هكا. غيوصل، غيوصل. وحق الراب حتى يوصل، ما لا، كاينش لا غيوصل، يحيدها ما له. كاين ما ولكن. لا، الدري ما واعر. كاينش لا يحيدها له. لا لا، الدري واعر، الدري واعر تبارك الله. زيد زيد، اسمع اسمع. ناحية الملاير غنديرهم 100%. نارين خويا. respect. تحية. respect، respect، respect. respect. اسمع اسمع. ولكن انا فهمت نتوما باغيين يمكن تعرفوا فين وصلت في الفلوس، زعما شحال ديال الفلوس عندي وشنو كندير باش نربح الفلوس. هاني غنجاوبكم. انا كندير تجارة الكترونية في الخليج، كنبيع في السعودية بالضبط. يلا ساليت واحد الدورة سميتها المفيد، واحد الدورة سميتها وكنقسم بالله والله ما الدراري. تقول غير اشهار. كنقسم بالله الدراري وحق ربي المعبود. والله ما ما طلبناه. مخلص ريال. ما طلبناش. يعني ماشي ماشي تطلبناه ودار معنا تقولنا plaisir. والله ما طلبناه، والله ما خلصناه، والله ما دويت معاه في هادشي. كنقسم بالله الدراري. لا صراحة والله والله الا اللي من بيني راسك. وبينه راه حشمت نحل التليفون ونسكرولي الدراري. فاخويا احتاجيتي شي حاجة مرحبا بك كذا. وباط هو اللي وراه ليا، قال لي باط خويا السيمو الدريري هذا طلاو فيه كذا كذا. قلت له صافي اخي باطي تهنا، راه بان لي نقايقي شفتو مزعزعه في المغرب كذا كذا كذا. انت دابا تتوريني هذا الفيديو هذا. المفيد.ma كتشرح التجارة الالكترونية من A حتى Z، من شو الاول قال حتى الآخر. المفيد.ma؟ يعني يشكك بنادم يقول له هذا. كل شيء على التجارة الالكترونية. شو كذا؟ وساليت هاد الدورة هادي ودابا دزت التطبيق كنطبق. طيب تبارك الله عليه. انا ما شفتش ال compte ديالو، ولكن راه باين ما يقولها الا دارها. باش سال المفيد. Respect، راه 90% الدراري واقيلا مازال ما داروهاش. شديت واحد ال produit تيستيتو ولقيت بانه عندي produit رابح، جاب لي 10 des commandes 30 دولار. يلا شي راه جاب cost ب 3 دولار، جاب 10 د المبيعات ب 30 دولار. ترى والله الا خصنا نصفقوا ليه والله. معلم اخويا سير، سير، سليمان. طلع. يعني cost 3 دولار، يعني عندي produit رابح. اش غندير دابا؟ خونا راه فاهم، يعني راه بعض المرات ملي كتشوفو بحال هكا كتقول لك ما هذا شي واحد مبهلال ولا شي حاجة، ولكن راه فاهم. سبندي 30 دولار جاب 10 د المبيعات، ال cost عندي 3 دولار، كيقولهم ماشي كيفكر. ضابط اموره، فهمتيني؟ راه خونا راه تبارك الله عليه، راه برقل كان كيفكر عاد كيجاوبنا، كيفكر. كنتسناه. كوموندي 100 حبه. اخوان كيسولوا شي اسئلة، بحال واحد الصباح مصيفط لي ايميل. ايميل. مصيفط لي ايميل. هل يمكن ان تشارك معي دوره المفيد؟ وحق الرب وانا نبقى نشوف. كون كتب المفيد في جوجل غيطلع. ويا اخويا انا مزاوق اخويا، انت كتب دوره المفيد في جوجل، كتب لا لا كتب. صبر صبر، انا غير حيت ما فيا اللي كتب بالعربية وما كذا، نجي ندير هنايا كندير Arabic. كي كدير لها هاد اللعيبة؟ تدير دورة المفيد. انت الاخ انا مزاوق ها هي، الدراري. باق باق. انا مزاوق الدراري. ها هي، شو شو شو. انا مزاوق لو تستعملوا جوجل. ما تجيش تكتب لنا عافاكم ممكن تشارك معايا المفيد، فين جا المفيد؟ اللي تلفات لك تمشي لجوجل تكتب دورة المفيد تلقى راسك في المفيد. راه التجارة الإلكترونية. راه بدلتي مجهود. صبر، صبر، صبر. التجارة الإلكترونية. لا كليكي كليكي. التجارة الإلكترونية ما كنطلعوش واقيلا في هذا ال keyword. لا لا غادي يطلع لك السيمو لايف وما يطلعش هذا. سير، سير. ويلي. ما هو المقصود بالتجارة؟ اوراكل ولا هاد الحرام. نشوفوا. شو you can ويكيبيديا، you can. يطلع لك يا you can يا السيمو لايف وما، ولكن مع الوقيته يولي يطلع المفيد. خاصو يطلع اخي. you can عندها واحد l'autorité خطيرة اخي، مع IBM لينكيه لينا. IBM ضاربه link ل YouCan، من نهار تضرب داك ال link ويدير YouCan boum. donc شنو هي IBM تلينكي ليك؟ يعني راه ما كاينش السكس. nice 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 nice. والله الا عرفتي كنا غاديين هاك نهار لينكات، اليوم لينكات IBM، IBM، بعدا بسيمانه تيبان داكشي صافي boum. والله. 100 حبه من هذا ال produit الرابح اللي لقيت، غنكوموندي 100 حبه وغنبيع. فاهم. يعني راه ماشي جاب 3 دولار وقال غنكوموندي غنبقى نحلم بالملاير. كوموندا 100 حبه. جا دوا معايا قال لي اخويا السيمو راه هاد الثمن في علي اكسبريس وراه زادوا عليا كذا كذا. قلت له خويا راه كاين ثمن الطيارة، هذاك الثمن ديال علي اكسبريس راه الثمن ديال ال produit، راه انت ملي جيت بغيت تكوموندي في المغرب راه يبان لك shipping. شرحت ليه ولا صافي فهمت الدري وزاد مشى كوموندا. هادشي شحال هادي، يعني هاد الفيديو هذا قديم اصلا. لا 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 هو صاحبي 15 ساعة. يقدر الله تيشارك يلا، معاهم يلا داكشي كيشارك اللي معاهم داكشي اللي شحال هادي. لا لا يلا اليوم اصاحبي. من بعد غنكوموندي 300 وغنبيعهم، من بعد غنكوموندي 1000 حبة والله الا فاهم المفيد. غنكوموندي 100، غنكوموندي 300، غنكوموندي 1000. هذا الدرس ديالي. غنبيعهم وهكا غنربح الفلوس، غنفوت 10 ديال المليون ديال الارباح. هنا غادي نكون وصلت للهدف الاول ديالي اللي هو 10 ديال المليون. الهدف ما الاول ينساك. ناضي. كيقول لك ملاير وكيقول لك 10 المليون. الهدف الاول ديالي 10 المليون، ماشي الهدف صافي، الاول ديالي فهمتي. مليار. مليار، واش ممكن اخويا السيمون نديرو والله الا مليار؟ هذا والله يتدمغ على النص ديال المغاربة اللي كيشوفوهم كيبغيو يبداو. من بعد غادي ندوز للهدف الثاني اللي هو 100 مليون. وهكذا. 100 مليون. واحد post الساط راه نبغي نقول ليه يقول هذا الشيء اشهار نفطاتو هاد خونا الزرق. والله ما نفكر تقول هذا الشيء. والله لا قدرتي تقول هذا الشيء برا. ما يمكنش تقول هذا الشيء ما يمكنش تقول الا ما كنتيش. Surtout ما كاينش القطع في الفيديو اش دا هضره. جيب لي شي واحد حفظوا هاد الهضرة قول ليه يقولها والله ما كنتي عايشها لا قدرتي تقولها. راه ما قطعش. لا ما قطعش. والهضره ديال المفيد يعني راه تفرج. ماشي زعما واش حنا دابا غنفرجوا بنادم المفيد. لا المفيد تفرج فيه جوج مرات. غنقول لك علاش. هي قال لي اخويا السيمو ساليت المفيد، قلت له ارى لي ال store ديالك، ارى لي هادي، ارى لي هادي. قلت له علاش هادي ما درتيهاش؟ هو يقول لي لا راه الله جاي دابا كندير داك الشيء. قلت له سمعنا اخي السلايم لاي تفرج في المفيد هاد المرة وتمشي تبقى تطبق في نهاية الفيديو، تطبق داك الشيء اللي فيه. تزيد تقرا داك الشيء اللي في نهاية الفيديو ديرو. المرة الثانية قال لي انا نمشي نعاود، ومشى عاود. هادي قلت له عاودو، مشى عاودو وجاب store ناضي، جاب store ناضي في كاع داكشي اللي قريت اخي انس كامل حطو. Respect اخويا. قال لي او تيدوي زوين. قال لي كنعتذر اخويا السيمو ما كنتش فاهم، كيصحابني نسالي الدورة ونطبق داكشي. قلت له تلقاك نسيتي ما طبقش كلشي، ها انت عاود قرا الدورة طبق، زيد طبق، زيد طبق، زيد طبق، ملي تسالي تلقى عندك داكشي ناضي دوز للاس ناضي. والله يتنوض هاد الدراري هذا سير شجيعات. نوصل 200 مليون غادي الهدف الثالث اللي هو من نص مليار، وهكذا غادي ال business ديالي، غادي les affaires ديالي، غنبيع المنتجات ديالي بسميت. بارك لهم حتى نوصل المليار، عاد غادي ندير business ديالي، غادي ندير كذا. اسمع بوجهي وغندير produit بوجهي. عطا الله ما يدار، كلشي غنديرو، ما تخافوش عليا، بلا ما تبقاو تسولوني فين وصلت ولا فين وصلت، كلشي غتشوفو. غادي باقي بنادم كيكثر عليه بالسؤال فين وصلتي، فين وصلتي، ولا كيبغي يستفزو، ولا كيبغي يستفزو. ما فينا هي هاد المليار باش فرعتي لنا راسنا. لا يدير ما تخافوش عليا، ما تخافوش عليا والله خويا. لا respect لهاد الساط هذا. اي حاجة وصلت ليها غنصورها لكم وغنوريها لكم وغنوريكم كيفاش درت ليها. انا ماشي انا غير وصلت 10 مليون بيوم، هي 10 مليون واو برافو عليا انا واعر، لا غنوريكم 10 مليون وغنوريكم كيفاش درتها ربحتها بالتفاصيل كما قلت لكم. دابا يلاه سايب الدورة ديال المفيد، يعني اللي بغى يشد الدرك ديالي يمشي يتفرج في الدورة ديال المفيد، راه كتشرح كلشي على التجارة الالكترونية. والله انت تقول ادز. شكرا اخويا، شكرا. هذا يحب الدورة المفيد وبغى يشاركها. شكرا بزاف لك الخدمة الدراري، والله الا الخدمة ملي كتكون متقونه راه هي كدير كلشي. دير اخويا خدمة متقونه، ديروا خدمة متقونه. شوف دير produit متقون، دير خدمة متقونه، دير شي حاجة مثلا ما نعرف كاع les produits دابا حنا كنتعاملوا اللي كنخدموا بهم راه كتلقى qualité مزيانه. شوف اخي انس، صافي ال qualité كتخدم على راسها. شنو طرا الانسان بكثرت ما باع الحرتوكه وما بقاوش اخلاق ولا كلشي تيصحاب دابا كلشي بحرتك. دابا راه كنقرا شي حاجة، شي حوايج في ال groupe عندنا ديال السعودي نيتورك ما كنمسحوهمش. هذه هي الميزة ديال الحمد لله حنا وصلنا لواحد ال niveau ديال نخليك تعبر كما بغيتي. تيقول لي السيمو كيضحك على عباد الله، دير لهم شوية ديال الجلبانه في القرعة وقال لهم ال motivation، وكتلقى شحال عنده 500 like وها ها ها والله الا عندك الصح وكذا. راه خصك تشوف راه حتى les commentaires هنا كاين بزاف صراحة les commentaires زوينين عند هاد خونا هذا، راه كاين des commentaires كارثي. لان بكثرت ما بنادم دابا تيصحابو ولا تصحابو كلشي قالب، كلشي قوالب، كلشي كذا. لا المغربي فيها الثناوي، المغربي فيها الجلبانه. واش دابا صاحبي واش laboratoire هادي سميت ال laboratoire اللي قاد هاد ال produit هذا، سير عنده انت قول لي قاد لك الشلبانه، ما يدخلكش حتى مع الباب الصاد، ما يدخلكش حتى مع الباب، كنقول لك بالله الباب ما يمشي يدخلوك. شي الباب ديال هاد ال laboratoire هي الباب ما يدخلوكش الصاد. راه دابا هنايا راه قبيلة من واحد كنت كنشوفو من قبيلة كان كيقول لك الدراري راه دخلت $200 ولا $100. يقولوا كيتخالوا laboratoire هو شي حانوت. لا الساط ماشي laboratoire هو شي حانوت، laboratoire هو usine، راه usine الساط، usine ما يدخلوكش الساط مع الباب، ما يجيش يدخلوك بالرجول. دخلت سباق ودابا راه كما قلت لكم غنكوموندي 100 حبه وغنبيعهم، وغنكوموندي داكشي الاخر وغنبيعو حتى هو، وكلشي غيدوز بخير وعلى خير. دعيو مع الدراري اخوتي، دعيو مع الدراري، دعوه جماعية الدراري بالرجوله اخويا. الله يجعل نشوفوك بليونير، الله يسهل عليه. عرفتي هذا الا وصل ان شاء الله غيزعزع وما غتحرك. دعيو مع الدراري، دعيو معاه، والامور غادي على احسن. والله الا راه ماذا بينا حنايا زعما راه ممكن نديرو ديك اللعبة ديال نشدوه نعيطوا له لهنايا يجي عندنا لهنا خاي السيمو نتكلفوا به باق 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 نوقفوا معاه ويوصل. ولكن sincèrement هكا كيتبان لي ما غاديش inspirer ش. غادي يقول لك راه غير انس والسيمو اللي وقفوه وكذا، وغدا من غدا عاوتاني مزيان انه يدوز. انا je suis sûr راه يقدر هاد stock هذا يقدر ما يمشي ليش مزيان. هاد stock دابا اللي غيكوموندي ومتحمس، ولكن ما كنشك انه محال واش غادي يفقد داك الحماس ديالو عادي. وانت الا كنتي كتفرج فينا اخويا سلايم لايك، جيب stock ديالك الاول، خدم عليه. شوفوا لنا الريفيوات ديال اللي كملوا المفيد، قال لك راه نسيتو ما بقاش كتهضر بالرجوله هما الخوت. قال لك شوفوا لنا ال review هو حتى واحد اخر. صافي الدراري غادي غنوليو نحطوهم في ديك ال page ديال المفيد بالرجوله، ولا غنبقاو نحط لكم كل نهار نحط شي review عندي في تالي النهار، نبقى نحطو عندي في انستغرام ديالي، ونبقاو نحطو في ال page المفيد، ونديرو highlight reviews ديال المفيد، لان كاين شي reviews كيزعزعوا المشاعر. صاحبي راه المشاعر كتزعزع. راه انا وياك راه نقصنا من اللعيبات، مشغلين شوية مع صراحة كاين الدراري عندنا بزاف عاوتاني ديال البلانات، ولكن المهم احنا غاديين سير على الله. باقي شي يقول شي حاجة غنشوفوا صافي. والحمد لله والشكر لله. وتبعوا معايا الطريق ديالي، انا ما غادي غتشوفوا داكشي ما عمركم شفتوا بوك عمل السيدة وكاع بس واش ندوز. تبعوا مع الدراري الطريق ديالو. الله يسهل لك اخويا. الدري هذا راه عارف اش كيدير، والله الا somehow عارف اش كيدير. somehow اخا واش دابا هذا قرا قانون الجذب؟ ما عرفتش. somehow فهمتي ال high frequency الصاد، فهمتي ماشي راه ما يمكنش. واش انا شكيت حتى والدي غيكونوا لاعبين شي دور في هذا الشيء؟ واش هو راه صعيب تكون عندك الثقة في النفس. الوالدين الصاد راه فهمتي je suis sûr تكون عنده الوالدين ديالو كيعاونوه ولا شي حاجة. المهم الله يسهل عليك اخويا، الله يسهل عليك اخويا سلايم لاي. وإلا كان خاصك الجهد قولها لنا، من عندي cadeau. يستاهل من عندي cadeau اخويا.